السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت معكم نخدم هذا البوكي تاع القرنفله، بزاف شباب وبزاف هايل. قلت مادام راني نخدم نصور لكم، خاطر الا عاندت روحي وخليت حتى الخدمة تكمل ما تكملش وما نصور لكمش. نجيب العجينة هنايا، اي لون تخدموا به ديروه. انا كان عندي commande كامل في الابيض، مالا نحلها مليح بالحلال ونزيد نحلها في الماشينه في رقم 6، ونجيب القطعة رقم 30. هذه القرنفله الصغيرة كما شفتوا، كاين قرنفله كبيرة وكاين قرنفله صغيرة، هذه بنتها. نجيب نقطعهم ونجيب la boule الكبيرة هذه، انا نخدم بهذه تعجبني. باش ضربه ضربه نحلها مليحة هكا نرققها، ومن بعد نجيب الجهة الصغيرة ولا هذه الصغيرة ونبدا نجيب هاد التشرشيف هذاك نخرجو لبرا. كاين بزاف انواع تاع القرنفله، غير بالعقل ونكملوهم كاع ونخدموهم كامل. نكمل الاولى ونزيد الزوجة كما راكم تشوفوا نخرج لبرا. هذه هي القرنفله تاعنا تاع اليوم. ومن بعد نجي نقلبها كما راكم تشوفوا، ما نخدموش على الجهة اللي حلينا فيها، وندير هاد العفسة هذه على شكل زائد، ومن بعد نعبزها كامل باش تجيني شابه. شوفوا هنا، نتمنى تكون واضحة، وخاطر الخدمة تاع هذه ماشي كيما تاع الاخرى تاع الكبيرة. ونجي ندير الغيرة ونلصقهم ونحي الزايد. والاهم حاجة درك نجي السلك، ما نديرش الغيرة انايا، نخدم بالشمعه ولا كيما راكم تشوفوا الشمعة كاع راهي ذايبه. ونجيب ال briquet هنايا. هي كي تكون عندك quantité لازم الشمعة، انا تقلقني طرق طرق طرق. مالا سخنوا السلك تاعكم مليح حتى يولي احمر. هذا سر من اسرار الخدمة تاع الورد. ما تطيرلكش، ماشي كيما الغراء في l'humidité، العجينة تكون طرية ويزيد الغراء يزيد تولي الحالة مغنجقه وتعبك. mais هكا السلك يدخل ما يقولش ها راسي، ما تحوسيش عليه، ما يطير ما يغبنك. هذا هو. كملنا الصغيرة نعلقها، تحبوا تعلقوها تحبوا تحطوها، يعني السلك راهو لاصق فيها. هنايا جيت حليت العجينة نفس الشيء، وروح نجيب العلبة تاعي نجيب فيها القطعة 40. هنايا الرقم راح لي خاطش نخدم بها بزاف، المهم ها هو 20 ها هو 50، انا نجيب 40، 30 خدمنا به نجيب 40. هنا القرنفله الثانية الكبيرة انا راح ندير فيها 3 برك، مش حندير 4 خاطرش البوكي مانيش حابته يكون كبير بزاف. ندير نفس الخدمة نحلها في الوسط نرققها، ومن بعد نبدا نجبد في هذاك التشرشيف ب la boule. هنا لو وصلتي معايا لهذه المرحلة من الفيديو ما تنسيش like وتعليق partage، تعليق باي كلمة باش يطلع الفيديو وتدعميني، وبارك الله فيكم. نكمل هاد 3 حبات ونجي هنا الخدمة مختلفة، هنا نديرها على 3 كما كنتم تشوفوا، ونبدا نعبز نقلب الحبة، ندير هاد العفسة هكا على 3 كما كنتم تشوفوا، ونعبز عليهم باش تتحلي الحبة تاع القرنفله، الحبة هذيك باش يتحلوا لي ما يجوش مقفولين كما كنتم تشوفوا. نحلها من تحت ماشي من الفوق باش تعبزوها. هذه هي البنات، اي واضحة ان شاء الله تكون واضحة يا ربي. ونجيب هنايا الغراء ونلصقهم. انا الغراء ندير غير à peine غير من الفوق باش ما تغنجقليش الحالة، ونحي الزايد. نفس الخدمة، ما تخلوش القرنفله خشينه البنات، الخدمة ما تجيش شابه من الفوق، الا لقيتيها مقفولة زيدي حليها. نجيب السلك تاعي نفس الشيء، نسخنو مليح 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 ونبدا ندخلو فما. شوفوا حتى الدخان راهو يطلع، يعني يكون سخون، غير يبرد ما يلصقلكش. هذه زيدي حليها مليح وستويها مليح، ومن بعد علقيها. لازم نعلقوها خاطر شوية خشينه شوية عريض، كبيرة اسمها. وهنايا نجيو للورقه، انا راح نخدم بهاد القطاعات ونخدم بهاد l'empreinte، نتوما ديروا واش تحبوا، يعني ما تتقيديش بواش خدمت انايا. انا حبيت نخدم كيما هكا، انتي شوفي واش عندك. هذه هي البنات. الورق ما نحلوهمش في السيس ولا نحلهم شوية خشان باش يديروا l'empreinte. حليتهم هنايا في الخمسة، انا ما نحلهمش خشان وما نحلهمش رقاق، حليتهم في الخمسة، باش نخدم بالسلك 05. هذا هو كما راكم تشوفوا، نقطعو قسمه يدخل لي في الورقة. وهنا نحكمها بزوج صباعتين وندخل غير بالعقل، لازم السلك ما يخرجش البنات باش تجيكم خدمة finie. نطلعو شو دوك نخرجوا لكم هنايا، لازم كي تقلبيها هاك وهاك ما تشوفيش السلك. سمعتوا البنات؟ دوك نحطهم نديرهم كامل ونحطهم في l'empreinte، يدي l'empreinte تاع اللي نحنا نخدمو بها. ومن بعد نشفوهم كيما راكم تشوفوا هنايا. هذه هي l'empreinte اللي درتها هنايا، نحسها تليق مع القرنفله، تعجبني surtout كي نديروا لها ال nacré تعجبني انايا. وهذه اذواق. نكمل معاكم هذه الزوجة ومن بعد نجو ندير ال nacré. ال nacré هنايا ما خلطتوش قدامكم، كان مخلط عندي، mais راه كاين vidéo short vidéo في القناة وفي كاع حساباتي. هنايا لونتها كيما راكم تشوفوا، هنا كانت 2 تاع الليل، c'est pour ça ما لونتها غير بيدي كيما هكا، ما شعلتش الضوء. هنا نجي نركب القرنفله. العقاش ما تقولوليش علاه ديري العقاش، ماشي انا طلب، على حسب الزبونه تاعك. انا شوفوا هاد السلك، normalement الورده الصغيرة نخدمها به بيض باش ما نبقاش نغلف، لاخاطش هذا السكوتش الابيض، هذا ال ruban هذا الابيض كارثة. انا طاح فيا هاد الخطرة كي هو كي الخضر، مرات نطيحوا في سلعه كارثية. مالا كي نسيت باش نخدم بالابيض لازم عليا نغلفو، يعني الخدمة مضاعفه. ما تنساوش كي حالتي، حتى كملت باش تفكرت بغيت نبكي. المهم غلفتها كيما هكا باش تجيكم خدمة finie. لازم تغلفوها ولا لازم تخدموا بالسلك المغلف الابيض باش تجيكم شابه. نلصقوها كيما راكم تشوفوا مع اختها ونبدا نغلف غير بالعقل. كنت نغلف قلت نساعف بهذاك الابيض، ومن بعد ما قدرتش ولا يطير لي كامل، يا رميته ورجعت للاخضر. يا الابيض انا كان la commande كامل بيضة، mais الله غالب هذاك ال ruban اللي شريته كارثة. مالا حبست وبديت نخدم كيما هكا، وكانت الخدمة بزاف طرية، ما كانش نشفت لي سما شغل قريب ولاو يتكسروا لي، خاطش هاد الايامات واحد l'humidité بزاف. المهم هاني لصقت العقاشه، لصقت الورده، نزيدو نلصقوا الورقة كيما راكم تشوفوا. وشوفوا لي البوكي تاعنا هاو بدا يبان. بغيتو ديروا العقاش تاع التوته يجي شباب بزاف، هاد البوكي تاني يجيب الوان شابه بزاف، تزيدوا له مع ال dust. mais انا la commande كانت كامل بيضة، سواء تاع المخبز سواء تاع التومه، كامل كان ابيض، تسمى ما نقدرش ندير لهم dust ولا. هنا ركبنا كامل البوكيات تاعنا، دركا نجو نقصوا التحتاني تاعهم باش نخلو غير شوية قيس وين تدخل في الحبة تاع الكاطو تجي مفينيه وتجي شابه. شوفوا لي البوكي تاعنا شحال جا شباب، قولوا لي الحق الا عجبك خلي لي like. وهذا ثاني للزواج. نتلاقاو في بوكيات واحدة اخرين ولا وصفات. سلام.